الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق من شر غاسق إذا وقب من شر النفاثات في العقد من شر حاسد إذا حسد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد تبت يدا أبي لهب وتب ما أغنى عنه ماله وما كسب سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك فاستغفر إنه كان توابا قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدعو اليتيم ولا يحض على طعام المسكين ويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون يمنعون الماعون لإيلاف قريش إيلاف رحلة الشتاء والصيف وليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ولم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجر من سجيل وجعلهم كعصف مأكول ويل لكل همزة لمزة الذي جمع مالا مؤددا يحسب أن ماله خلدا قال لينبذن في الحطمات ما أدراك ما الحطمات نار الله الموقدة التي تطلع الأفئدة إن عليهم مؤقدة في أمد ممددة والعصر إن الإنسان في خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم ثم لترونها عين اليقين ثم لتسألون يومئذ عن النعيم القاريات ما القارية ما أدراك ما القارية يوم يقوم الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالعهن المنفوش فما صغر المازن وفعيشة راضية ومن كف المازن فأمه هاوية ما أدراك ما هي نار حامية والآدية ضبها فالبريات قدها فالمغيرات صبها والأسرن به نقا وأسرن به جمعا إن الإنسان به لكنود وإنه لذلك لشديد وإنه لحب الخير لشديد أفلا يعلم إذا بؤسر ما في القبور أو أرسل ما في الصدور إن ربهم به بيومئذ لخبير إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يوم تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم ومن يعمل مثقال ذرة خيرا يره